بس اللي عنده غيره راح يشاركه. اسمع المقطع. بسبب حبي واحترامي لمهنتي والنفسي، في يوم من الأيام أنه ما عندي فلوس علاج آخر. ليش ممثلينا الكبار يعيشون بالعراق بظلم، وتروح على فانشستا ما اعرف شو اسمها تلقى ارقى السيارة عندها، ارقى البيوت عندها، مو بيت واحد لا ارقى البيوت عندها. ليش ممثلينا الكبار يعيشون بظلم؟ فلوس ما عندهم، فلوس ما ممثل عراقي ما عنده فلوس يعيش. من هو عايش احنا كنا نصير ضده والنقابه ما مهتمت له، ومن يتوفى لا كنا نصير وياه والله يرحمه والنقابه تحزن وغيرها وغيرها. ليش ما تصيرون خلينا نقول مثل مصر؟ هاي للنقابه الحكي، ليش مثل مصر؟ عندهم الممثلين الكبار مقدسين عندهم لهالدرجة. ليش احنا عندنا الفانشستا اللي ما تسوى لها 1000 دينار، عندنا هاي تصير مقدسة واشكال البيوت عندها واشكال السيارات. ممثلين اكثريتهم اللي ماتوا الله يرحمهم.